اليوم العبارة اللي في كل الجرائد تقريبا وفي كل وسائل الاعلام زبير، historique، تاريخي. تاريخي. في كل الصحف العالميه. اليوم العالم يتكلم، مش عربي، مغربي، للامانة مغربي، العالم كامل. درت تصفحت كل وسائل الاعلام الاجنبيه، تحدث عن المغرب. المغرب اعطتنا درس، درس فيش؟ في الانضباط، في الثقة في النفس، في الروح القتاليه، في التنظيم. مش عادي. انا نتفرج شخصيا ونقول قداش باش يقعدوا يوخروا، قداش باش يقعدوا يوخروا؟ المقابلة مازال فيها 20 دقيقه، مازالت حصص اضافيه، ولكن التنظيم كان محكم بصفة نجم نقول لك علميه، نجم نقول لك علميه، بمدرب مغربي، بلاعبين مغاربه، رمز المغرب كما قلت تو 4 ايام، ومرابط، مرابط المحارب، مرابط المجاهد، مرابط غير عادي. هذا لاعب غير عادي. اليوم ناكد لك، لو شوف الاحصائيات، زياش في حياته من اللي بدا يلعب الكوره، من اللي تولد يلعب الكوره، عمره ما جرى اليوم. نعطيك الاحصائيات استاذ. 14 كيلومتر، 14.6 كيلومتر مرابط. الرقم المعتاد هو 10 الى 12 كيلومتر. 10 12. اقطع هذا بالنسبة للاعب اقطع الوسط. تسعة كرات وربح سبعة ثنائيات. احصائيات من اعلى طراز في هذه، معناها ممكن اكثر لاعب. كي عندك ملاعب كيما مرابط في وسط الميدان، هو وحده يشجع حتى زملائه، حتى اللي يطيح كذا يولي يقوم. اللاعب هذا رمز، اللاعب هذا فعلا هو قدوه. انا ما نحكيش على الفنيات نتاع حكيمي ونتاع زياش ونتاع غيره، لانه اللي هز المغرب فعلا هززها مش وحده، هززها بالروح القتالية نتاعو، شجع. هو بالنسبة لي انا مرابط. وقلت لك، ناكد لك انه حكيم زياش عمره ما جري كما اليوم، عمره ما دافع كما اليوم، عمره ما عملت كما اليوم، لانه اليوم المغرب عمرها ما عملت كما اليوم ايضا ودخلت التاريخ درس. المدينة التعليميه، شكرا للمغرب على هذا الدرس.